تعالوا اقول لكم ازاي بعمل اظبط عجينه دونتس في البيت على شكل كرواسونات، نقدر نحشيها اي حشوات ولادنا بيحبوها ونعملها كمان في المناسبات بدل ما نشتريها من بره. معايا كوبايه من الميه، عليها معلقه ونص كبيره سكر ومعلقه صغيره خميره، بضايه بدرجه حراره الغرفه وكوبايتين ونص دقيق. هلم العجينه، اول ما الدقيق يختفي بحط معلقه زبده بدرجه حراره الغرفه، ومش بعجن عجينه عادي، بلم العجينه بالطريقه اللي انتوا شايفينها في الفيديو. هسيب العجينه ترتاح 10 دقائق تقريبا ربع ساعه، وبعدين بفردها قدامي مستطيل وابدا اقطعها على شكل كرواسونات رايح جاي كده، وباخد كل قطعه عجين وابدا المها كرواسون بالطريقه دي واحطها على ورقه زبده واسيبهم يتخمروا لحد ما يتضاعف حجمهم بالشكل ده. هسخن الزيت بتاعي وانزل فيه بالكرواسونات وهديه للوسط ومش بلمسه خالص لحد ما بيتنفخ كويس وياخد لون من تحت، ابدا اقلبه على الوش التاني. بعدين بيطلع بسيبه يهدى خالص وبعدين احشيه بالحشوات اللي بنحبها. متاكده من سهولتها وبساطتها اني فتحت نفسكم عليها وهتقوموا تجربوها.